السلام عليكم. الخبير التحكيمي كولينا يثور غضبا على رئيس الكاف موتيسيبي بعد تعيينه الحكم الجزائري مصطفى غربال حكما لمباراة المنتخب المغربي ضد جنوب افريقيا. لن تصدق ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، إذا كنت تحب المنتخب المغربي فيرجى الإعجاب بهذا الفيديو، ولا تنسوا تعطير فمكم بالصلاة على رسولنا الكريم. قبل المباراة الهامة والمرتقبة للمنتخب المغربي أمام جنوب إفريقيا في ثمن نهائي كأس الأمم الإفريقية، فقد أشارت بعض تقارير أن اللجنة المنظمة للكاف اختارت الحكم الجزائري مصطفى غربال لإدارة هذه المباراة. فقد دخل على الخط الخبير التحكيمي كولينا وأدلى بتصريحات نقلتها بين سبورت وقال: أشم رائحة مؤامرة على المنتخب المغربي في مباراته ضد جنوب إفريقيا في ثمن النهائي باختيار الكاف الحكم الجزائري مصطفى غربال لإدارة هذه المباراة. ونحن نعلم جميعا مدى العلاقات بين المغرب والجزائر، فكان على الكاف تغيير هذا الحكم الجزائري بحكم آخر على أعلى مستوى تجنبا للشبهات. فأنا أعلم أن رئيس لجنة التحكيم في الكاف من جنوب إفريقيا، والكل يعلم أن رئيس الكاف موتيسيبي من جنوب إفريقيا أيضا، وأنا أعتقد أنهم يخططون لمؤامرة حقيرة ضد المنتخب المغربي باختيارهم هذا الحكم الجزائري من أجل إنجاح مخططهم في إقصاء المنتخب المغربي من هذه البطولة. وأنصح فوزي الأقجع باتخاذ اللازم ضد رئيس الكاف ورئيس لجنة الحكام.